Ali Imran ayat nomor 154. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم عما بغم إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا ولا ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى وأنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منهم وطائفة قد يغشى طائفة منهم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون في أنفسهم ما لا يبدون لك. سورة الأنبياء آية نمبر 16. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن وما خلقنا السماء والأرض
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين لو أردنا أن نتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين لو أردنا أن نتخذ ولدا لو أردنا أن نتخذ لاتخذناه من لدنا لو أردنا